الدفعة ديال الدعم المباشر اللي هو شهر 7 ديال هاذ الشهر هذا، واش كاينة حاليا في البنكة؟ واش تم تحويلها إلى الوكالة البنكية المعتمدة الخاصة بنا، سواء بنك CIH أو كاش بلوس أو الشركة العامة أو BIL banki أو أي بنك اللي احنا حالين فيه الحساب ديالنا؟ واش هاذ الدفعة هذه غنلقاو دابا حاليا في البنكة؟ كما خصكم تعرفوا أن الدفعة ملي كدوز لك المنصة كتبقى واحد 24 ساعة أو 48 ساعة عاد كدوز الوكالة البنكية المعتمدة الخاصة بكم، سواء بنك CIH أو أي بنك انتم حالين في الحساب ديالكم. راه كدوز تدريجيا أبناك المملكة، كل واحد فوقاش تدوز الدفعة هذه. كاين اللي غدوز نهار الاثنين، كاين اللي غدوز له بعد غدا، كاين اللي غدوز نهار الجمعة، كل واحد فوقاش تدوز له. كاين اللي كدوز له حتى كيدخل شهر واحد، شهر الداخل، عاد كدوز الفلوس ديال الدفعة الوكالة البنكية المعتمدة الخاصة به. لهذا لا داعي للقلق. اللي مهم عندي انا نلقى الدفعة عندي في المنصة ما فيها حتى شي مشكل، بعد اذن غتنتقل الى وكالة البنكية في خلال 24 ساعة. فهما واخا كيعملوا لك انت حيث بان تم ارسال الى الوكالة البنكية المعتمدة الخاصة بكم، واخا هما كيعملوا بان تحت ذاك.